مساء الخير أعزائي مشاهدي قناة بغداد الرشيد، وأهلا وسهلا بكم وبرنامج لقاء اليوم. ضيف الحلقة المميزة الأستاذ السياسي العراقي عوني القلمجي. أهلا وسهلا بك أستاذ عوني في قناة بغداد الرشيد. مية هلا ومرحبا. شرفتنا واحنا سعداء انه استاذ السياسي العراقي المعروف الأكثر من نصف قرن من السياسة والوطنية يكون معنا على شاشة قناة بغداد الرشيد. أنا سعيد جدا بلقاء حضرتك أستاذ عوني. مية هلا، مية هلا ومرحبا. الله يخليك. بصراحة محاورنا راح تكون عديدة، وراح نبدي بثورة تشرين. أمل العراق والعراقيين، هذه الثورة التي طرزت بدماء الشهداء الشباب، هذه الثورة اللي قدمت أكثر من 800 شهيد وأكثر من 30 ألف جريح. سنبدأ بهذه الثورة. ماذا يقول السياسي عوني القلمجي عن ثورة تشرين المباركة؟ والله أنا دائما كنت متفائل وبدون يعني تواضع، كنت متوقعها وكتبت عنها. وبالوقت اللي كانت الأحاديث تدور على أن هذا الشعب العراقي انتهى، هذا الشعب العراقي خامل، هذا الشعب العراقي فقد كبريائه واستكان للعدو وما عاد يعد من الشعوب الحية، كنت أنا أؤكد وأقول أن هناك ثورة قادمة، وأن الثورة ستنطلق تحديدا من المدن الجنوبية. وأنا بالمناسبة لست منتميا لهذه المدن، وليس هي نوع من الانتماء بقدر ما معرفتي بتاريخ العراق، أن الجنوب دائما هو منبع الأحزاب، منبع الثورات، منبع الحضارة، منبع الأغنية، منبع الفن، ولذلك كنت أعول على أن تكون الثورة من هناك، وفعلا حدثت. وبالوقت اللي كانوا هؤلاء القوم أو الأشرار يحاولون إشاعة روح اليأس في نفوس العراقيين حتى لا يفكروا بهذه الثورة، قاموا بأكبر مؤامرة شهدها التاريخ، تناوبت عليها دول عديدة، منها دول الاحتلال بقواها العسكرية والتدميرية، ومنها دول الجوار، وبالذات جارة السوء إيران التي حاولت بطريق غير يعني مشروع، هو استغلال المذهب الشيعي والتأثير على الناس، وحاولت تجهيل وتجويع وإشاعة المخدرات وإلى آخره، على أمل أن تقتل روح الثورة. لكن ما بناه هؤلاء خلال 16 عام، واللي اعتقدوا أن الشعب العراقي انتهى، في خلال 16 ساعة تم تدمير كل هذا البناء اللي قامت به هؤلاء الأشرار والقوى الشريرة في كل العالم. وبالذات كانوا أكثر الخائبين هم إيران، اللي كانت اعتقدت للحظة أن العراق أصبح في يدها، أو على الأقل المناطق الجنوبية، لتأثيرها من ناحية مذهبية ولوجود مرجعيات دينية تواطأت معها في هذا الاتجاه. لكن الشعب العراقي ما بناه الإيرانيون خلال 16 عام، خلال 16 ساعة هدموا كل الأركان الفارسية والمجوسية اللي بنيت داخل العراق، وحرقت قنصلياتهم في ما يدعى أو يسموه مفاتيكان الشيعة في كربلاء والنجف. هذه الثورة العظيمة أكدت لأن العراق هو لا يزال شعبه صعب ولا يرضخ لمهما كانوا الغزاة والطامعين، وأكد وطنيته، وأكد تاريخ الكفاحي، أكد أن هذا هو شعب ثورة العشرين، شعب ثورة القومية بال41، شعب الانتفاضات، شعب انتفاضة 48 ضد معاهدة بورتسموث. إسقاطها. شعب انتفاضة 52، شعب انتفاضة 54، شعب انتفاضة 56 ضد العدوان الثلاثي، والشعب اللي توج كل هذا التاريخ الكفاحي والنضالي بثورة 58، لينتهي ملاحم هذا الشعب بالمقاومة العراقية التي تصدت ل30 دولة أو أكثر بكل أسلحتها وعدتها وعتادها. تصدى لها أهل العراق بمقاومة وبأسلحة بسيطة، ركعوا هاي الدولة اللي اسمها أمريكا، حطموا كبريائها، مرغوا أنفها بالتراب وأجبروها على الانسحاب من العراق، رغم أن بقت لهم قواعد عسكرية تحصنوا بها، أي بمعنى لم يستطيعوا مواجهة الشعب العراقي وجها لوجه، إلى أن حدثت المؤامرة على المقاومة العراقية وطعنت بالخلف من خلال الصحوات، واعتقدوا أن الاحتلال أدى دوره وأن الشعب استكان، لكن ثورة تشرين أعادت لنا كل هذه الأمجاد. هذه الثورة رغم كل ما يقال عنها الآن هي ثورة منتصرة، وستدخل عامها الثاني إن شاء الله بكل قوة وشموخ. أستاذ عوني، أنا أشكرك على هذه المقدمة، لكن أنت تعرف حضرتك أن الثورة منذ يومها الأول يعني استخدموا شتى أنواع أساليب الإرهاب والظلم ضد هذه الثورة. واليوم بعد ما تغير وتم قلع عادل عبد المهدي وجاء الكاظمي، وبصراحة أنه عادل عبد المهدي ما انقلع إذا مو بسبب ثورة تشرين، والكاظمي اجى هو بسبب ثورة تشرين، لكن هو ليس من صنع ثوار تشرين، لأنه كانت حالة توافقية ما بين الأحزاب وأمريكا وإيران اللي فرضت الكاظمي أن يكون رئيس وزراء لهذه المرحلة. اليوم الكاظمي قاعد يستخدم هذا التضليل والإعلام المزيف، وكأنه يعني هو جاء من أجل ثوار تشرين وجاء من أجل هذه الثورة، ومع العلم اليوم قتلت المتظاهرين، يعني طلقاء بالشارع، اليوم الفاسدين موجودين، اليوم الحال مثل ما كان قبل مجيء الكاظمي، واليوم الكاظمي صار له أكثر من 4 أشهر بالسلطة. فماذا تفسر هذه الحالة؟ أولا ما كان صالحا قبل ثورة تشرين، بمعنى ما كان صالحا من اتهامات وتشويه سمعة وإلصاق اتهامات وحرف لمسار الثورة، أو محاولة ركوبها، أو محاولة اللعب عليها، أو خداعها، أو الالتفاف عليها، كل هذا كان صالحا بالنسبة للانتفاضات التي سبقت. أما انتفاضة تشرين فقد استفادت من كل الانتفاضات السابقة، ولم يعد هناك أي إمكانية مهما بلغت قدرات الكاظمي وحكومته وأجهزة إعلامه وأجهزة إعلام أسياده من تشويهها أو حرفها أو إعطاها غير الصورة اللي هي بيها، أو أنها تراجعت أو أنها قبلت، كل هذا كلام أحلام وكلام باطل. فالثورة تدرك وتعلم جيدا من هم أعداءها، ومن ضمن أعدائها هو مصطفى الكاظمي، ليس لأن اسمه مصطفى الكاظمي، وليس لأنه من مذهب معين، وليس لأنه مدير، وإنما الكاظمي كونه جزء من مستنقع العملية السياسية الآسن، وأي نتاج من هذه العملية السياسية هو نتاج سيء غير مقبول من الثوار. ولذلك الثوار وضعوا قوانين، بس الآخرين لا يريدون أن يفهموها أو يحاولوا أن يصموا آذانهم عنها. قالوا نحن لا نريد خبزا، لا نريد دواء، لا نريد وظيفة، نريد وطن، والوطن يجب أن نستعيده، وحتى نستعيده وضعوا شروط. من ضمن هذه الشروط أن الحكومة التي تأتي بعد إسقاط الحكومة الحالية يجب أن تكون حكومة وطنية مستقلة من خارج إطار العملية السياسية، وأن يكون رئيسها ليس مشاركا في هذه الحكومات المتعاقبة من عام 2003 إلى يوم الثورة، سواء كانت مشاركته زينة أو مو زينة، ما دام جزء من هذه العملية السياسية فالثورة ضد أي واحد، لأن الشجرة الخبيثة لا تنتج سوى ثمارا خبيرة. على هذه القاعدة رفض الكاظمي، وعلى هذه القاعدة لن تخدع الثورة بما يقوله الكاظمي وما يدعيه من وطنية وما يقوم به من إجراءات تصليحية وما يدعيه أنه هو رضخ لبعض المطالب مثل الانتخابات المبكرة أو تعديل جزئي لقانون الانتخابات أو تبديل مفوضية. المطلوب تغيير العملية السياسية برمتها، وحتى تتم هذه العملية أكو ثلاث شروط أولية أو تأتي في مقدمة الشروط. أولها إسقاط الحكومة والإتيان بحكومة وطنية مستقلة، هذا لم يتم لأن الكاظمي لا يحقق هذا المطلب. الحكومة الوطنية حتى إذا رضى عليها الثوار يجب أن تكون مؤقتة. ثلاثة، يجب أن تقوم بما يلي: حل البرلمان، إجراء انتخابات مبكرة، وقبلها قبل إجراء انتخابات يجب أن يتم تعديل قانون الانتخابات وقانون جديد للأحزاب يمنع كل هذه الأحزاب من المشاركة بالانتخابات القادمة، وأن تكون هناك مفوضية مستقلة تماما ونزيهة، وليس هذا كافيا، وإنما يكون هناك مراقبة بإشراف دولي محايد، عند ذاك تكون الانتخابات مقبولة. ما عداها يصعدون، ينزلون، يعدلون، يجيبون، يطلعون كم فاسد، يعتقلون كم واحد، هذه كلها تعتبر إجراءات ترقيعية. كانت في السابق ممكن أن تكون هذه مقبولة ويخدع بها الناس، أما الآن دماء الشهداء اللي سالت واللي مثل ما قلت أنت 800 هم تجاوزوا 1000 من ضمنهم لأن مخطوفين ومقدورين، و30,000 جريح من عندهم فوق 10,000 معوق. هذه الدماء التي سالت لا يمكن أن تتوقف ويخدعها الكاظمي أو غير الكاظمي. الثورة دخلت كل بيت، كل مسجد، كل جامعة، كل شارع، كل دربونة. الثورة الآن ترسخت في كل نفوس العراقيين، ومن يعتقد أن الثورة تراجعت أو انكفأت هو في ضلال مبين، لأن الثورة تراجعت طوعيا وبقرار طوعي ذا مسؤولية وطنية عالية لمنع انتشار وباء مرض الكورونا القاتل. وحتى لو هدأت هذه الثورة بعد دخولها في وجدان العراقيين، ستبقى هذه الثورة مستمرة وحليفها سيكون الانتصار إن شاء الله. أستاذ عوني، لكن في نفس الوقت النقاط اللي ذكرتها حضرتك بخصوص الانتخابات أو ما شابه ذلك، هذه تحتاج إلى ناس نزيهين بما معناه. زين، فشلون هذا قانون الانتخابات أو قانون أو المفوضية المشرفة على الانتخابات راح تكون بشكل نزيه، وهي الأعضاء البرلمان هم أصلا فاسدين في هذا الموضوع؟ ولذلك ما دام الشرط الأول لم يتحقق، وهو الاتيان بحكومة وطنية مستقلة من خارج إطار العملية السياسية، ما لم يتحقق هذا الشرط فكل ما يتبعه من إجراءات ستكون باطلة، لأن ما بني على باطل النتيجة مالته باطلة. فلا الكاظمي ولا أي واحد من أطراف العملية السياسية، وخاصة أن الكاظمي اجى باتفاق إيراني أمريكي، يعني باتفاق المحتلين وباتفاق الميليشيات المسلحة اللي هي عاثت بالأرض فساد ودمرت البلاد والعباد. فالانتفاضة أو الثورة لا تعول على ما يقوله الكاظمي، وستبقى تناضل من أجل الاتيان بحكومة وطنية مستقلة تأخذ على عاتقها إسقاط العملية السياسية برمتها. أستاذ عوني، احنا سمعنا اليوم أو البارحة وزير خارجية أمريكا وتصريحاته ونقل السفارة أو سحب السفارة وما شابه ذلك، وبنفس الوقت شفنا أنه اليوم اللغة للميليشيات والعصابات الحاكمة تغيرت يعني جذريا ما بين ما كانت تقوله قبل أسبوعين أو أسبوع وعن بعد تصريحات وزير الخارجية الأمريكي. فشنو اللي تفسر حضرتك هذه المواقف؟ التراجع الميليشيات عن جهيتها أمر بسيط جدا. كل الميليشيات المسلحة بالبلد لا تعتمد على نفسها، وقرارها ليس بيدها، هو قرارها بيد أسيادها هم إيران، أو إحنا مثل ما نسميه باللغة الجلفية العامية بالعراق بيدهم عد الأبي اللي هو ملالي طهران والولي الفقيه. نعم. فما تأمر به إيران ينفذ به هؤلاء، حتى على حساب أنفسهم وعوائلهم ووطنهم، وعلى حتى حساب كرامتهم وشرفهم. نعم. إيران تسير باتجاه الحل مع الولايات المتحدة الأمريكية، لأنها لا تقوى على مجابهة الأمريكان، وقد عبر عن ذلك علي خامنئي بالفترة الأخيرة حينما وصف الخميني بأنه عندما تجرع كأس السم بوقف الحرب العراقية الإيرانية كان على صواب. هذه رسالة، وأنه هو سيتبع طريق الإمام الحسن وليس الحسين، أي بمعنى الحسين كان ثائرا ضد يزيد، بينما كان الحسن قد بايع أو صالح معاوية حقنا لإراقة الدماء، فقال ما معناه أن أني سأكون حسنيا وليس حسينيا، أي بمعنى أقبل المصالحة من أجل إراقة الدم، وقف إراقة الدم. هذه الميليشيات تصاعد عملياتها وتخفضها، تصاعد تصريحاتها وتخفضها على ضوء العلاقة الإيرانية الأمريكية. والعلاقة الإيرانية الأمريكية عمرها كليته ما كان واحد من عندهم يفكر بشن حرب على الآخر، لأن أمريكا وإيران إذا كانوا متفقين في موضوع العراق تحت الطاولة فالآن هم متفقين تحت الطاولة، وبدليل أن عادل عبد المهدي، حيدر العبادي، آخرها الكاظمي، كله يأتي باتفاقات أمريكية إيرانية. وبما أنه إيران ماشية باتجاه انتظار الحل السلمي فليس من مصلحتها التصعيد، ولذلك هؤلاء الذيول، ذيول إيران، يسيروا على نهج أسيادهم، فبما أن أسيادهم يسيرون نحو التهدئة فهؤلاء يسيرون نحو التهدئة. بالمقابل حتى لو لم يريدوا أن يسيروا بالتهدئة، فرسالة قاسم سليماني ورسالة أبو مهدي المهندس واغتيالهم بالطريقة التي تمت اللي عالية التقنية، كلهم أيضا يخافوا على مصيرهم من أن يكون على طريقة قاسم سليماني وأبو مهدي المهندس. نعم نعم. أستاذ عوني، اليوم القرارات اللي اتخذها الكاظمي منذ مجيئه للسلطة وإلى الآن أكثرها أشبه بحبر على ورق، مجرد تشكيل لجان، لجنة تشكل لمكافحة الفساد، لجنة تشكل لأمر ما، لكن على أرض الواقع لم نشاهد شيء. يعني حضرتك شنو اللي تفسر هذه القرارات وهذه اللجان وهذه القيادة غير المتوازنة وغير الصحيحة؟ يعني الكاظمي هو امتداد للحكومات السابقة. فإذا تيجي تاخذ أول حكومة مؤقتة اللي هي اياد علاوي، ثاني حكومة انتقالية اللي هي الجعفري، ثالث حكومة ورابع حكومة اللي هي 4 سنين ب4 سنين اللي هو المالكي، المالكي. حيدر، بعد حيدر العبادي، ثم عادل عبد المهدي. كل واحد من عندهم عندما استلم السلطة أول شيء يقوم بزيارات لدول الجوار، يروح الأمريكا يحج ويروح يسوي عمرة بطهران، ويرجع يشكل لجان ويشكل شو اسمه مفوضيات، ويوعد ويعطي مواعيد ووعود وتواريخ والى اخره، لكن بالمحصله النهائية الامر لم يتوقف عند حد من السوء، وانما تزداد الامور سوءا يوما بعد اخر. فكل حكومة تذهب تاتي الحكومة اللي بعدها وتضيف مساوئ اكثر. اكبر مثل شفناه علني هو حكومة عادل عبد المهدي. عادل عبد المهدي خرج على الملأ وبالصوت والصورة ومن منبر مجلس النواب، قاعد بمكان رئيس المجلس، وبالصوت والصورة طلع 40 file وعدد فايلات الفساد، ما بقى بما في حتى أسئلة الامتحانات والسيارات والتجارة والمخدرات كلها، 40 ملف. وبعدين ختمها قال: وهناك 300 مليار دولار ذهبت دون أن يعلم أحد أين وزعت. ومعنى ذلك في زمنه بتاريخ 2018 يكون مر على الاحتلال 15 سنة، أي بمعدل 20 مليار كل سنة تروح سرقات. وبعدين شمر عن سواعده وأعلن وأوعد وأرعد وزبد وقال: هذه اللجان، فلان لجنة وفلان لجنة، هي التي ستأخذ على عاتقها معالجة كل هذه الملفات مال الفساد، وأن هذه اللجان ستكون برئاستي، وليست شهورا وسنين وإنما أياما معدودات سترون النتائج. خرج عادل عبد المهدي من الحكومة وال40 ملف أصبح 67 ملف، يعني مو بس ما عالج ولا ملف، وإنما أضيفت ملفات فساد أخرى، أي بمعنى 27 ملف. فقط وزارة الداخلية كان بها ملفات فساد إضافية. فالكاظمي وغير الكاظمي هو فد وصفة جاهزة لمثل هيجي وعود، لمثل هيجي إجراءات، لكنها سرعان ما تتبخر مع مرور الأيام. يظنون أنهم بفعلهم هذا يستطيعون الالتفاف على مطالب الناس أو مطالب الشعب أو تخديرهم أو إقناعهم بالعودة إلى بيوتهم. نعم. أستاذ عوني، الثوار تشرين ايام احنا تفصلنا عن السنة الثانية لبدء السنة الثانية بخصوص ثورة تشرين المباركة. الكثيرين يقولون انه الثورة خف زخمها كثيرا. نحن نقول بالرغم من الارهاب والظلم اللي تعرضوا للثوار والخطف والتنكيل، وبالرغم من جائحة الكورونا، لكن الثوار والثورة بعنفوانها. هذه الايام المقبلة حضرتك تشوف انه الثورة راح يكون زخمها اكبر واقوى من ما بدت في عام 2019؟ بالتاكيد. الثوره التشرينيه هذه ثورة اعطت دروس للعالم، وستدرس وستتغير نظريات على ضوء هذه الثورة. تتغير نظريات، يمكن واحد يستغرب شنو هي النظريات تتغير، يعني نظريات علم الاجتماع، علم النفس. اللي تقول أن الجيل الذي ينشأ والطفل اللي ينشأ ويصبح شابا وهو يعيش في حالة من الجهل والجوع والمرض والمخدرات لا ينتج من عنده سوى جيل معاق أو ضعيف. وإذا ترى الثورة التشرينية أعمارهم لا تتجاوز 20 إلى 25. هؤلاء الشباب في الاحتلال عمرهم 2003 عمرهم 4 و5 سنوات و6 سنوات. أين نشأ هذا الجيل؟ نشأ وقدامه 100 حسينية تنشر الجهل، نشأ وقدامه مخدرات، نشأ وقدامه احتلال، نشأ وقدامه مدارس على طين، نشأ والأمية ارتفع مستواها إلى 70% بعد ما كانت الأمية معدومة، الثقافة اندثرت، العادات، الأخلاق، منظمات المجتمع المدني اللي عملت على تسفيه الشعب، تسفيه عاداته، تسفيه تقاليده، تحطيم قيمه، تحطيم نسيجه الاجتماعي. فالمفترض إذا نرجع لعلماء النفس أن هذا اللي عمره 13 عاش في ظل هذا الوضع ويصير عمره 20 يصبح شخص تافه أو معاق، لكن هو هذا نفسه دحف كل هذه النظريات ورفع العلم العراقي بإيد وشعار نريد وطن بإيد وبصدور عالية تلقى الرصاص وأعطى 1000 شهيد وأكثر من 30,000 جريح ولا يزال مصر. هذه الثورة ستغير. اثنين، هذه الثورة من الخطأ الجسيم أن نحسبها ونقيس معدل صعودها وتراجعها وفق المقاييس السابقة، أي شقد موجودين بساحة التحرير، شقد موجودين عدد الثوار، هل أصبحوا بالألوف، هل أصبحت مليونية، هل ساحة الحبوب قل وجودها ولا ساحة التحرير. هذه الثورة لم تعد مشغولة بهذا الأمر، هذه الثورة مشغولة بتعبئة الشعب العراقي، والشعب العراقي قد عبئ بالكامل، ليس في الساحات، في البيوت، في الجوامع، في المدارس، هو قاعد ببيته، هو قاعد يشتغل، طلع للمظاهرة ولا ما طلع، هو أصبح ثوري دفعة واحدة. وما يساعد على استمرارية الثورية لدى الثوار هو ما تقوم به الحكومة من مزابل، من سرقات، من خلافات على البوق والنهب، وما قاعد تسوي أي شيء، فقاعد تخلي الأسباب اللي دعت للثورة مستمرة وتزيد. ولذلك الثوار لا يعيرون اهتماما إذا قعدوا ببيوتهم وما طلع واحد بالشارع، لأن هم كلهم مهيئين إلى ساعة محددة. ليست كما كان يقال أن الثورة إذا هدأت اجى عليها دوش مي بارد وتراجعت. هذه واحدة من النظريات اللي أيضا الثورة هدمتها. وأعطيك دليل ومثل بسيط. الثورة بدأت 1 أكتوبر العام الماضي. يوم 11 أكتوبر وفي عز صعودها صدر قرار بوقف الثورة نهائيا. بسبب شنو؟ الأربعينية مال الزيارة، وقالوا نعود يوم 25، يعني بعد أسبوعين، 14 يوم. كان المفترض أن هاي ال 14 يوم بعودتهم لبيوتهم خدرت الثورة، انتهت الثورة، تراجعت الثورة. لكن من جاء يوم 25 بقرار اللجان التنسيقية خرجت عشرات الأضعاف مال البداية. بينما الثورات ترفض التوقف خشية من أن تبرد عزيمتها وتفتر قوتها وتتراجع. ثورتنا انطت دروس أخرى ولن تقاس بعددها وساحاتها. وللمعلومات، كان مقررا أن يكون 1 أكتوبر ثورة عارمة، لكن لا يزال النقاش دائر حول موضوع الكورونا، ولا أريد أن أدخل في خانة المؤامرة وأقول أن الإهمال الصحي وزيادة عدد الكورونا كان متعمدا. حتى يمنعوا هذه الثورة، لكن الثوار عندهم مسؤولية وطنية وهم ثاروا من أجل الشعب، فكيف أن يضروا بالشعب وبانتشار هذا الوباء اللي أهم لمعالجته ولمحاربته هو عدم التجمهر والتجمع بأعداد قليلة، وبالتالي حتى يحاربوا يجب أن يلتزموا بهذا الشعار. فهم على كيفهم وعندهم مدة، وبعد سنة وسنتين هذه الثورة لن تتوقف، هذه الثورة ستعود. النقطة الأخيرة، خلي يسمعون القاسي والداني، الثوار بعد ما لهم علاقة بموضوع الساحات، الساحات دا تخترقها الأحزاب، فما لم يعد في عقل الثوار انه نحن نقعد نرجع للساحات والخيم وننصب وش قد كبرها. لا لا لا، الثورة ماشية بطريقين، إما أن تكون ثورة شاملة في يوم واحد يبدأ الزحف على المنطقة الخضراء، أو أن يكون هناك من الأطراف تحرير المحافظات وإنشاء حكم وطني بها وتحرير بقية المحافظات وصولا إلى العاصمة. هذه الثورة بها عقول، بها كفاءات، بها إمكانيات. هؤلاء القوم الضالين لا يفهموا معنى هذه الثورة التشرينية لحد يومنا الحاضر، ولو أدركوا مثل ما أدرك لتسارعوا في الهروب والأخذ ما غلا ثمنه وخف وزنه. نعم. بنفس الوقت استاذ عوني، مثل ما تفضلت حضرتك انه العام الماضي يعني كانت في بداية الثورة وجاءت مناسبة الزيارة الأربعينية، الثورة كانت يعني مطيع أعداد قليلة من الشهداء، أعداد قليلة من الجرحى والمختطفين. اليوم أيضا الحكومة والأحزاب الفاسدة تأمل أنه من الزيارة الأربعينية اللي راح تكون يوم 6/10/2020 ايضا تامل انه ببرود الثوره، زين، لكن الحال اليوم تغير، اليوم ثوارنا صاروا اكثر تمسكا بثورتهم عن مثل ما كانوا في العام الماضي، اليوم تنظيمهم اصبح اكثر، فلهذا اريد اسال حضرتك عن رايك بمستوى التنظيم ما بين اللجان المنظمه والتنسيقيات والروابط الثوره، اريد اسال حضرتك وانت صاحب هذه الخبره الطويله بهذا الموضوع، شنو انت رايك بهذا الموضوع؟ خليني قبل ما اجاوبك على السؤال هذا ما اريد اخلي هاي الملاحظه تمر مرور الكرام. نعم. موضوع الاربعينيه. نعم. وزيارة الأربعينية، وأكو أيضا زيارة جديدة يوم 6. نعم. خلينا نشوف تطور الشعارات، تطور العزيمة، تطور الإرادة، تطور التضحية. نعم. شلون كانت الأربعينية اللي توقفوا عندها لمدة أسبوعين؟ ماذا كانت المواكب الحسينية؟ المواكب الحسينية تحولت إلى مواكب سياسية لنصرة. نعم. الثورة، وإن كنتم ناسين أفكركم كل المواكب الحسينية اللي خرجت بالأربعينية كانت بها شعارات سياسية ومناصرة. نعم. لثورة تشرين، وبالتالي. نعم. ستكون هذه الأربعينية هي أكثر سياسية من كونها زيارة حزن وزيارة مراسم يوم الأربعينية مال الشهيد الحسين. نعم. بكل تأكيد. نجي النقطة الثانية، احنا مو بالضرورة اكو عندنا الاستقراء والقياس والاستنتاج. نعم. ثورة من هذا القبيل ليس بالضرورة أن أكون أنا جزءا منها أو أكون قريبا منها أو أكون أحد الناس اللي يعرفون ما يدور داخلها حتى أقدر أقول هناك قيادة وش قد قوتها، هناك لجان تنسيقية وش قد إلى آخره. يمكنني الاستنتاج وأنا بعيد عنها أن هذه الثورة منظمة. نعم. أعطيك مثل بسيط. نعم. ساحة التحرير. نعم. ساحة التحرير كانت حكومة. نعم. حكومة وطنية على درجة عالية من الكفاءة وعلى درجة عالية من التنسيق. وعلى درجة عالية من الانضباط وعلى درجة عالية من المسؤولية. شوف ما هي كانت ساحة تحرير، ماذا كان في النفق؟ زبايل وحشاشة وإلى آخره. جاءوا إلى ساحة التحرير، نظفوا ساحة التحرير. خلوها زاهية بالصور والمعارض. يعني بمعنى نظموا المرور، يعني اكو وزارة نظموا الداخلية بها، وزارة الداخلية، ولا حادث اعتداء صار داخل ساحة التحرير التي تعج بالألوف تلو الألوف، بنات وشباب، صبيان وشيب، ومن مختلف الطوائف، لم يعتدي أحد على أحد، بحيث بعض النساء المسعفات كنا ينمن على الأرصفة وبحماية الشباب. هذا يعني كان هناك وزارة داخلية ضبطت الأمن، المرور وأهل التوك توك وحركة كانت أكو مديرة مرور، صحة، كان يعني اكو وزير صحة، كانت اكو نقل جرحى واكو اسعافات. نقطة مهمة. وزارة عدل، وزارة عدل سووا خيمة لكتابة دستور. كل الوزارات، كل الوزارات كانت موجودة، إضافة إلى قادة سياسيين كانوا يديرون المعارك بتقنية عالية، بحيث أعطوا 1000 شهيد و30,000 جريح ولم يرفعوا سلاحا. من الذي يضبط هذه الحالة؟ لو كنت أنا وتقول لي أنت صاحب خبرة في ساحة التحرير لدعوت لحمل السلاح، لأني لا أتحمل هذه الدماء الشباب قدام عيني وابقى مكتوف الأيدي بطرق العلم وبطل المي. ومع ذلك الصبر والقيادة والتنسيق وإدارة المعارك، وأن تعطي نبأ يشيع في كل الساحات، مواقع، وزارة إعلام عندنا ناس تعطي تصريحات، وناس تسوي مسلسلات، وناس تسوي لافتات، وناس تكتب شعارات، وكل بشكل منتظم إلى أقصى درجة. هل من المعقول أن يتم كل هذا بدون قيادة؟ الجواب المنطقي هناك قيادة بأعلى درجاتها، وأنا رجل تعرف الناس إلها علاقة بي، فعلى حد علمي أكو قيادات ذات خبرة عالية، وعادة كل الثورات تفرز قياداتها الجديدة والشابة وتكتسب خبراتها من النضال. ومعركة سنة كاملة تعادل ببقية الشعوب 10 سنوات لشراستها، فمنحت كل هؤلاء الشباب خبرات قيادية عالية ومكتسبات هامة بالنسبة لهم. نعم. استاذ عوني، ببداية الثورة كانت الأحزاب السياسية وبالذات مجموعة سائرون اتخذوا طريق الاندساس مع الثوار وفي ساحات التحرير في كافة المحافظات. اليوم بعد مرور سنة، هل سيكون لهؤلاء دور أم انفضحوا انكشفوا بعد ما لهم دور في ساحات التحرير؟ بالمناسبة إذا نستخدم عبارات الآن أنا ضدها جدا، لأن هذا يعني أن الثوار لم يكتشفوا إلا بعد ما قامت هذه الميليشيات بأفعال مكشوفة. الثوار أدركوا منذ اللحظة الأولى وجود الحزب الشيوعي والتيار الصدري كونهم بالعملية السياسية، ما أتوا إلى ساحات التحرير إلا من أجل ركوب الثورة وحرفها عن مسيرتها. لكن حكمة الثوار، وأيضا أعود وأقول أنتم تقولوا لي صاحب خبرة وعمر طويل، كان لو كنت هناك لاتخذت قرارا بمنع دخول هؤلاء، لكن هؤلاء استوعبوا هاي التيارات وقالوا لهم تفضلوا، بس تفضلون بشعارات الثورة. وأني مثلتها مع قياس الفارق، لسان حال الثوار يقول مثل ما تروح للجامع تصلي تنزع حذائك، مع قياس الفارق أكرر، الأمثلة تضرب ولا تقاس، تنزع حذائك برا. أجبروا كل اللي جو يركبون الثورة أو من أحزاب يشاركون أن يخلعوا أيديولوجياتهم، آرائهم، شعاراتهم، ويلبسون العلم العراقي وشعار الثورة العراقية. وإذا طلعت من الياخة شوية أيديولوجية وشوية شعار أحمر ولا أصفر ولا أخضر، ينزلوه ويقولوا له ادخل إلى ساحة التحرير. ومن كانوا يحاولوا أن يتميزوا كانوا يستوعبوهم تدريجيا، لكن لما شافوهم بدأوا يتجاوزون طردوهم من الساحات. نعم. فالثوار بالأصل يعلمون ذلك. أما اليوم فحتى الفرصة اللي انطوها لهؤلاء لم تعد موجودة، لأن هؤلاء هم كشفوا عن أنفسهم. مقتدى الصدر بالتلفزيون قال احنا اللي قمنا بضرب المتظاهرين، واعتبرها جرة إذن، جرة إذن للمتظاهرين. دماء الشهداء جرة إذن، دماء الشهداء جرة إذن أصبحت. نعم. أستاذ عوني، أريد أسألك عن دور الإعلام، دور الإعلام العراقي بالذات وتغطيته لثورة تشرين. فلاحظنا أنه الإعلام، يعني أنا من خلال ملاحظتي، كان إعلام رديء وسيء جدا بالنقل الصورة الحقيقية لثورة تشرين، وإحنا نعرف أنه هذا الإعلام أكثره مرتبط بالأحزاب الفاسدة، وبما أنه مرتبط بالأحزاب الفاسدة فراح يكون مصير تقديمه للحالة مثل ما دنقول. لكن بنفس الوقت هل شفت حضرتك أنه أكو حصار على الأصوات الوطنية من خلال هذه الشاشات؟ نعم. هو شوف، أولا التشويه والساق التهم. احنا الإعلام يا ريت أنه ما عندنا إعلام. الإعلام الآخر هو لم يكن معانا أو محايدا، هو إعلام ضد هذه الثورة. لكن خليني أقول لك شغلة وأعطيك مثل بسيط جدا من جلدنا ولحمنا، وبعدنا لسه عايشين، حتى الشباب عايشين اللي عمره 30 سنة 40 سنة عايش طول العمر إلك. خليني أحكي لك شغلة، رغم كل أهمية الإعلام ودوره، وأحيانا الإعلام يكون أكثر تأثيرا من الطائرة والدبابة والمدفع، مثل ما أني أكتب أقول أكثر تأثيرا، لكن هناك إعلام مقاتل بدون ورقة ولا قلم ولا شاشة تلفزة. كنت مرة في سويسرا، وكان عندي ندوة مع السويسريين الأحزاب اليسارية أيام المقاومة عام 2005. وكانت المقاومة العراقية في عز صعودها، ووصلت عملياتها إلى 100 عملية باليوم أو أكثر. سألوني السويسريين، وهم كلهم ما عدا 4 عراقيين والباقي كلهم من نفس البلد، قالوا لي إعلامكم ضعيف جدا، إعلام المقاومة. قلت لهم أي صحيح، بس أنتم كونوا إعلامنا، أنتم أحزاب يسارية ساعدونا بهذا الموضوع. بس أريد أطمنكم وأقول لكم ترى الإعلام المرئي والمسموع والمقروء ليس ضروري كلش في حالات القتال. منو من عندكم، انتم كلكم سويسريين، يعرف كل المدن السويسرية؟ أتحدى واحد يطلع من عندكم ويقول لي أنا أعرف كل المدن، لأن أنا ما أعرف كل المدن العراقية، أعرف 18 محافظة وفد 20 مدينة، بس ما أقدر أعرف كل المدن العراقية. قالوا صحيح. قلت لهم بس كلكم أنتم، ومن البرازيل الأرجنتين إلى الصين، الكل تعرف مدينة صغيرة بالعراق اسمها الفلوجة. تعرفون الفلوجة ولا لا؟ قالوا نعم نعرفها. قاموا يصفقون. قلت لهم الفلوجة منو نشرها بين العالم وأصبحت مدينة معروفة؟ هل عندنا تلفزيون، عندنا جريدة، عندنا وسيلة مقروءة مسموعة؟ كل شيء ما عندنا. وصلناها بقوة القتال. بدل ما نروح للإعلام أجبرنا إعلام العالم كله يجي إلى مدينة الفلوجة، بما فيهم واليوم ثورة تشرين أجبرت كل إعلام العالم أن يشيد بها ويحترمها ويقدرها ويثمنها وينحني لها. استاذ عوني، بما انه ذكرت المقاومة العراقية البطلة، اليوم ومثل ما قاعد نشوف ايضا نرجع على القنوات العراقيه، نلاحظ انه بعض من يدعون انه محلل استراتيجي او ما شابه ذلك، انه ينطي فد انطباع انه سراق وحراميه وبلطجيه الامس اصبحوا مقاومة اليوم. احنا نعرف منو المقاومه، منو اللي قاوموا الامريكان، يعني والان من ذكرت حضرتك المثال البسيط بخصوص الفلوجه البطله، نعرف من كان بالفلوجه. لكن اليوم هؤلاء يعني بالحوارات واللقاءات كلمة وكلمه ثانيه، واذا بهم يقولون المقاومة المقاومة المقاومه، ونحن نعرف انه هؤلاء كانوا سراق وحراميه وبلطجيه، واضافه الى البعض من عندهم لحد الان نحتفظ بالافلام شلون باعوا الاسلحة مالتهم الى الامريكان مقابل الدولارات. فهذا التزييف اللي قاعد نسمعه بخصوص المقاومة ودورها، والمقاومة اللي يقصدوها هم هؤلاء. يعني اولا هؤلاء يتحدثوا بمقاومه الامريكان بالنهار، وهذه مو اقول لك استنتاج، معلومات من داخلهم، يتحدثوا بالنهار ضد امريكا والاحتلال، ويلزمون دور على بيت السفير الامريكي بالليل. ولذلك اذا تذكر تراجع هؤلاء كيف تم. قبل عقد جلسة البرلمان ب3 أيام اللي كانوا مطالبين ذول اللي يدعون بمقاومة أمريكا بالسحب، نعم. كانوا يطالبون بسحب الثقة من الكاظمي. وقدموا طلب دستوري، هسه الدستور زين مو زين مالي شغل. قدموا 50 نائب طلبا باستجواب او طلب سحب الثقة من الكاظمي. البرلمان من يجتمع غصبا على ابو رئيس البرلمان ان يعقد جلسه ويناقش موضوع الاستقالة، لان 50 توفر، بس حتى يسحبون الثقة يرادون نص زائد واحد. قبل ما يروحون للبرلمان ب3 ايام دعوا الكاظمي الى بيت العامري، وهذا علني ومعروف بالصوت والصورة، وحضروا كل قادة الميليشيات المسلحة وطلبوا من الكاظمي 1 2 3 وتهديدات و الى اخره. الصحف كلها تحدثت ماذا قالت هؤلاء الميليشيات للكاظمي. لكنها لم تتحدث ماذا كان جواب الكاظمي. تعرف ما هو كان جواب الكاظمي؟ جواب الكاظمي قال لهم شكرا جزيلا لكم، يعني أنا عندي هذا السيدي، حط لهم اياه على الطاولة، شوفوه وبعد 3 ايام قولوا لنا على الجلسة مال الاستجواب. ورا السيدي اصدرت هذه القيادات اولا سحبت الطلب باستجواب الكاظمي. اثنين، اللي صار الاجتماع ببيته اللي هو العامري اصدر بيانا موسعا خلاصته يقول للكاظمي: انت الوطني وانت الغيور وسير ونحن من ورائك. ماذا كان في هذا السيدي؟ ماذا كان في هذا السيدي؟ واضح مكتوب مبين بالعنوانه، ما يراد شو اقول بي، اكو بي سرقات، اكو بي عماله، اكو بي مواقف اباحيه، ما لي شغل. بس هذا الذي نتج. الاهم من كل ذلك، متى بدات اصوات المقاومة ضد الامريكان؟ هو لما الايرانيين رادوا يضغطون على الامريكان برفع الحصار. وعندهم اوراق، فنشطوا الحوثيين، بدأوا يضربون المواقع النفط بالسعوديه، بدا حزب الله يضرب مواقع في الحدود الاسرائيلية اللبنانيه، بدا في سوريا ايضا يتحرشون، وبدات الميليشيات تضرب بعض القواعد العسكرية. لكن الامريكان لما انذروا الايرانيين راسا اعطوا امر بالتوقف. هؤلاء. يدعوا المقاومة عندما تريد إيران أن تستخدمهم كورقة. ناس ذيول ولد ذيول ولد ذيول حتى الجد السابع. نعم. استاذ عوني، اني اشكرك شكرا جزيلا على هذا اللقاء. اهلا بك عيني، شكرا. واذا عندك كلمة اخيره، مع العلم انه احنا اليوم لقاءنا كان يعني بدون تحضير نهائيا، يعني مثل ما انت حضرتك تعرف، بس لكن كان لقاء مهم جدا جدا لسماع الاستاذ عوني القلمشي. نعم، تفضل. الكلمات اللي عندي اللي اقولها: ثقوا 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 بالشعب العراقي مهما جرت عليه من نكبات، ومهما جرت عليه من ويلات، ومهما استكان، ومهما مال للريح، فهذا الشعب عملاق لن يسكت على ضيم، وهذا الشعب سيثور ثورته الكبرى وسيأخذ من المنطقة الخضراء كل هؤلاء السفلة والقتلة والمجرمين. وأقول شيئا، أتمنى، أكرر جواها 10 خطوط، أتمنى أن لا يحدث، أتمنى أن لا يحدث، لكن فورة الشعب غير منضبطة أحيانا تكون. وأقول إذا لقوا قبر النوري سعيد، هؤلاء لن تلقى لهم قبورا. أتمنى أن يحاكموا بطريقة عادلة، لكن لا أحد يستطيع أن يضبط غضبة هذا الشعب. هذا الشعب هذا عملاق، هذا الذي قال عنه محمد مهدي الجواهري: هذا العراق وهذه ضرباته كانت له من قبل 1000 ديدنة. تحياتي لكم جميعا. أشكرك شكرا جزيلا أستاذ عوني، أشكرك. هلا بك، تحياتي. أعزائي مشاهدي قناة بغداد الرشيد، كنا مع الأستاذ السياسي العراقي عوني القلمشي. نلتقيكم في لقاءات أخرى إن شاء الله، في أمان الله.